دونك نكملوا على لي زابليكاسيون بالنسبه ديال الفيزيك دو ماتيريaux. دونك شوفوا لابليكاسيون دابا على الفيبراسيون دون ان كريستال كوبيك. دونك لينونسي كتقول لي بانه considère un cristal de le réseau est cubique simple, donc un cristal cubique simple de paramètres A et dont la maille élémentaire contient un seul atome de masse M. Donc il est le siège d'une vibration longitudinale de vecteur d'onde K. Première question, c'est de schématiser le déplacement particulaire des plans de l'OK d'une onde longitudinale de vecteurs d'onde K0. Donc خصني ندير واحد الشيما. هنا هاد لا ديريكسيون K00 او ل 100 يمكن لي نرسمها، ولي بلون اللي عموديين على هذيك لا ديريكسيون هما اللي غادي يفيبريو. دونك انا عندي لا فيبراسيون ديال البلون كامل. دونك الا بغيت نرجع دونك نمشي نيشان الكوريكسيون. دونك كما كتشوفوا هنايا هادي مثلا عندي دي بلون، هادو هما لي بلون. اوكي دونك عندي دي بلون وهذه هي لا ديريكسيون كا اللي عاطين ليهم. دونك هاد لي بلون بيان سور غادي يفيبريو، يعني يجيو لهنا يرجعوا لهنا، عاوتاني هاد البلون غادي يبقى يجي لهنا ويكحز لهنا وهكذا دواليك. دونك غادي نسميه لو بلون كيما سماوه هما بلون بي ولا ان. دونك غادي نسميه ان ولي بروش فوازان ديالو غنسميه بي بريم. دونك هذه هي البوزيسيون ديكيليبر، هي هذه اللي فيها التنقاط وهذه هي الديبلاسمون. Deuxième question, soit Cp la constante de la force de rappel entre un atome du plan P et les plans P plus moins S. يعني هذا نسمي هذا هما سموه P، هذا هو اللي P. هذا الاتوم دونك هذا سموه P وهذا غيكون P plus S، le plan P plus S وهذا le plan P moins S. دونك Cp هي لا كونستونط دو رابيل اللي كيدير هاد البلون هذا على هاد لاطوم، مثلا واحد لاطوم بارتيكولي، و سي بي حتى هي تكون نفسها هنايا. اوكي دونك هادي هي سي بي. نشوف شنو بغاو. en utilisant la loi de Hooke écrire l'expression de la force s'exerçant sur les atomes du plan P. donc il بغيت la force شنو كنا كنديرو، خصني نجبدها ابارتير ديال la loi de Hooke. Donc هذا هو la loi de Hooke. La force appliquée sur un atome P قلنا هي la somme sur tous les plans، يعني هاد لي بلون كاملين، حيت نورمالمون الا خديت اون جينيرال راه عندي واحد البلون هنايا تا هو غادي اكزيرسي على هاد لاطوم بي اللي سميتها بي تا هو اون فورس وهي غادي دونك الا بغيت اف دو بي قلنا هي لا somme sur tous les P ou les S différents de P, CP, US زائد P ناقص UP. Donc هذه هي la forme ديال la force. Avec UP زائد S le déplacement de P زائد S par rapport à la position d'équilibre et UP le déplacement du plan P par rapport à la position d'équilibre. Troisième question, اللي هي soit R0 la distance entre deux plans d'atomes à l'équilibre. Donc on a qu'un droit à l'équilibre et UR l'énergie potentielle d'interaction. Montrer que CS est la dérivée au carré de U par rapport à DR carré. Donc أول حاجة نطرق من l'expression شنو هي UR وخصني ندوز l'équilibre. Donc هنا عطالي واحد البيست هي بأن راني خدام في l'équilibre. Donc كنعرفو l'énergie potentielle d'interaction est continue et indéfiniment dérivable. Pour un petit déplacement delta R autour de la position d'équilibre R, donc on peut remplacer UR par l'expression de son développement limité. Donc غادي نعتبر بأن عندي واحد البوتي ديبلاسمون دي بلون. دونك كنعتبر عندي هذا هو لو بلون ديالي، نعتبر غير واحد لو بوتي ديبلاسمون نسميه دلتا ار غير باش ندير ديفلوبمون ليميتي. بغيت نعرف ليكسبرسيون ديال لينيرجي. ليكسبرسيون ديال لينيرجي بيان سور غادي دوز من ديفلوبمون ليميتي هي يو ار في ليكيليبر زائد هاد لينيرجي اللي دو او ديبلاسمون. دونك كنديرو ديفلوبمون ليميتي زائد دلتا ار او كاري ديريفي دو ار. ما تنساوش انا كلشي راني خدام ا ليكيليبر. Ok,
اوكي يعني autour de la position d'équilibre. واحد الان دومي نسيت مدرتهاش، دونك ان دومي هنايا واحد الان دومي ديال الاخر بلوس لي زوتر تيم. كنعرفو بان هادي لينيرجي بوتونسييل شي حاجه اللي هي امبير، يعني U كتساوي U موان R. يعني الا درت ليدونتيفيكاسيون دي تيرم غادي نمشيو لي تيرم امبير، يعني هذا يتختزل ليا. اوكي ما عرفتش واش بانت لكم. الا كانت U R كتساوي موان R غنحسبو U موان R باش يبان لكم. دونك كتجيني هي U ديال R0 هادي كونستانت بلوس دلتا R. شنو تولي هاد دلتا R هادي الا كانت نعوضها غنعوضها بموان R، دونك كتجيني واحد موان delta R dérivé par rapport à R à R0 plus 1 demi moins delta R au carré خلص هاد الموان بحال ما كايناش dérivé de I par rapport à R à R0 plus وانا غادي. دونك شنو كتلاحظ الا درت ليغاليتي ما بين هادي وهادي، حيت قلنا هادي وهادي راه كتساوي هادي، دونك UR هي UR. هنا تجيني دلتا R فهادشي كتساوي موان دلتا R فوا هادشي. يعني شنو يمكن لي ندير هنايا باش يكونوا متساويين؟ خص تكون هاد لو تيرم يكون كيساوي زيرو، دونك هذا خصو يكون كيساوي زيرو، حيت ميمكنش تكون ناقص دلتا R كتساوي دلتا R، اولا هاد لو تيرم يكون كيساوي هذا من غير الا كانت كتساوي زيرو. هذا خلاص راه كيساوي هذا، دونك ما عندي ما ندير. دونك كنقول يمكن نحيد لي تيرم امبير تو سامبلومون، غتبقى لي UR شنو هي UR زيرو هذا فيكس زائد ان دومي دلتا R au carré dérivé de R au carré à R0 plus les termes impairs. Ok. UR est une fonction qui m'a dit comme paire et une fonction paire. Yani les termes impairs les mêmes. D'autres impairs sont nuls. Donc les termes d'autres impairs ils viennent alors. Donc à ce moment-là l'expression a dit. كنعرفوا بان la force il dérive d'un potentiel. Je me dis il dérive d'un potentiel. يعني كتكتب على شكل moins dérivé ديال هذاك البوتنسيال. Donc يمكن لي نكتب F هي moins dérivé de U par rapport à delta R. دونك الا درت الديريفي بيان سور غادي يمشي لي هاد لو تيرم هذا بارابور ا دلتا ار. دونك ندير الديريفي ديال هذا كيساوي زيرو بارابور هذا الحيت راه فيكس. دونك كتبقى لي ان دومي. شنو هو الديريفي ديال دلتا ار او كاري؟ هو جوج دلتا ار ديريفي او كاري ديال يو بارابور ا ار ايت ايغال ا ار زيرو هادي او كاري. هذا خلاص راه هذا راه فيكس. علاش هذا فيكس؟ حيت خديت ار ايت ايغال ار زيرو، يعني فيكسيت ار، يعني هاد لو تيرم غادي يكون فيكس. يعني درت الديريفي بوحدها وما قلتلكش ار ايت ايغال ار زيرو راه ماشي فيكس، و بيس قلت امبوزيت عليك قلت لك ار ايت ايغال ار زيرو راه فيكس وما نديرلوش ديريفي. دونك كتبقى لي هي دلتا ار ديريفي او كاري دو يو. هادي بالنسبه قلت لكم هادي هي ديريفي دو par rapport à R. Donc F هي moins dérivé de U par rapport à R اللي هي dérivé au carré de U عندي fois delta R. ولا درت ليدونتيفيكاسيون ما بين لي تيرم حيت قلنا F هي moins CP، F هي moins K delta X اولا moins C P fois delta U ou delta R. donc تكون في هاد الحالة هي delta R هادي هي F. دونك شنو تجيني سي بي. شنو هي سي بي؟ تكون هي moins dérivé au carré de U par rapport à R carré quand R est égal à R0. دونك انا لقيت l'expression ديال la constante de force en fonction ديال l'énergie. اوكي دونك سي هنا انا عندي واحد المو، هنا عندي واحد المو، دونك جو بونس مبقاتليش المو هنايا حيت عندي هنا واحد المو، هاهي واحد المو مدرتهاش هنايا. دونك مو مع مو تولي لي هنايا بلوس. الكيسيون الرابعه هي écrire l'équation du mouvement du plan P. دونك l'équation du mouvement كتعرفوا تخرجوها. دونك كتحطوا غير لي بلون غادي يبان لكم هاد ليكواسيون هادي. دونك هادي هي ليكواسيون غتحطها نيشان. ليكواسيون ديال البلون كاركتيريزي بواحد لانديس بي كدير سي اس. دونك هادي اعتبرت بان عندي تو لي بلون كونتريبيو كيأثروا اولا كاين انتراكسيون ما بين لي بلون كاملين وما بين هذاك لو بلون بي ديالك. دونك كندير لا سوم.
قال لك هنايا غادي نقلبوا دابا على لي سوليسيون. دونك هادو كيسيون كي سون تيبيك. دونك كندوزو لي زيكواسيون اوتوماتيكمون اون بروبوز لي سوليسيون دو ليكواسيون. دونك غادي نعتبر يو بي اي سيكري دو لا فورم سويفونت هي هادي. دونك الا بغيت نعرف الديبلاسمون ديال واحد لو بلان بي زائد اس، دونك غادي نعوض غير هاد ار هادي اولا هاد بي هادي نعوضها بي زائد اس موان اي اوميغا تي. خلاص هادي باينه. قال لك r est la distance entre deux plans consécutifs dans la direction 1, 0, 0. Dans ce cas, r est égal au paramètre du réseau, soit r est égal à a. حيت قلنا ما بين كل بلان و بلان كاينه a. اوكي دونك شنو يمكن لي نزيد ندير هنايا؟ غنحسب يو بي زائد اس ناقص يو بي بوحدها. يمكن لي نعمل بهاد لو تيرم اللي هو لومبليتود، حيت كاملين كيفيبري بنفس لومبليتود اي زيرو، و ليكسبونسيون موان اي اوميغا تي فيهم كاملين. دونك غادي نعمل بهادي هادي موان، دونك غتبقى لي اكسبونسيون ديال هادشي موان ليكسبونسيون ديال هادشي. هنا ار عوضتها ب ا حيت خدام في لا ديريكسيون 1 0 0. دونك فاش ندير ليكواسيون دو موفمون غادي نلقى هاد ليكواسيون هادي الديريفي او كاري حتى هي يمكن لي نحسبها. غادي نطيح في موان اي اوميغا كاري. دونك هي هادي دونك الديريفي او ام في الديريفي او كاري هي هادي هي موان ام اوميغا كاري. دونك دابا نرجع لليكواسيون الاولى، نرجع لهاد ليكواسيون، غادي نعوض هاد لو تيرم وغادي نعوض هاد لو تيرم. دونك ابخي سامبليفيكاسيون غادي فاش نرجع نعوض في لي تيرم غادي نلقى هاد ليكواسيون هادي avec s différent de p. bien sûr s كتفاري من موان انفيني. دونك الا اعتبرت بان p هي لا طومبو p est égal à 1 يعني خدام على البلان نيميرو 1. دونك شنو يمكن لي نكتب؟ يمكن لي نكتب بان s différent de 1. شوف s اولا زيرو. دونك ناخدو السونتر، دونك ناخدو زيرو. دونك غادي نعتبر بان فين هي، غنعتبر بان هاد البلان الوسطاني هو اللي غادي ندير له الدراسه، وهاد البلان الوسطاني غادي نسميه اس ايت ايغال زيرو. اوكي يعني هذا شنو غادي يكون؟ هذا اللي قبل منه يكون هو قلنا ناقص واحد. دونك يكون بلان ناقص واحد، وهذا يكون بلس واحد. نتا غادي اوكي يعني لي بي مناش كيفاريو من موان لانفيني حتى ناقص واحد. خلاص هذا هو اللي كنديرو الدراسه، ومن واحد حتى لبلس لانفيني. دونك هادشي اللي دارو هنايا اس ديفيرون دو بي يعني اس كتفاري من موان لانفيني حتى ناقص واحد، ومن اس واحد حتى لبلس لانفيني. اوكي دونك غادي نزيدو نكملو هنايا. دونك الا بغيت نرجعهم بجوج بوزيتيف يعني نخدم بجوج من لاصوم ايتيكال من واحد حتى لبلس لانفيني. عندي هاد لا غولاسيون هادي كنا ديجا شفناها في ليكزيرسيس ديال الشين اتوميك لينيير، يعني نفس لا كونستونط دو رابيل. واخا ناخد لي زاتوم على اليمين، يعني لا كونستونط دو رابيل هادي اللي هي سي ناقص واحد راه بحال هادي اللي هي سي بلس واحد. عاوتاني هادي مع هادي اللي هي سي ناقص جوج راه بحال سي زائد جوج. نفس لا كونستونط دو رابيل يعني نفس لانتراكسيون ما بين البلون حيت سيميتريك. اوكي دونك يمكن لي نكتب سي بي تيغال سي ناقص بي، ونرجع للاصوم وندير شونجمون دو فاريابل. دونك هنا يمكن لي ندير شونجمون دو فاريابل موان اس. دونك انا عاودت موان اس. دونك هاد موان اس نردها اس عاوتاني، يعني ندير شونجمون دو فاريابل نبوزي اس سي ايكال موان اس اولا موان كا ونرجع باللوري. اوكي ما عرفتش واش بانت لكم هادي. هذا غير شونجمون دو فاريابل. فاش ندوز من لهنا لهنا غادي ندير شونجمون دو فاريابل نردو كا ومن بعد يمكن لي نردو اس. اوكي دونك انا باش نشرح لكم هادي ما عرفتش واش بانت لكم. عندي لا سوم ديال موان لا سوم ديال موان زان موان لانفيني ياك موان زان موان لانفيني ولا موان لانفيني لموان زان موان لانفيني لموان زان ديال سي موان اس اكسبونونسيال سي موان اس 1 موان اكسبونونسيال موان اي كا اس ا ديال سي اس 1 CS 1 moins exponentielle moins IKSA. اوكي هنا واحد موان اس. دونك يمكن لي نسيبوزي كا ايت ايكال موان اس. دونك شنو تجيني الا كانت هادي كتفاري موان لانفيني حتى ناقص واحد، دونك كتفاري من واحد حتى بلس لانفيني. و سي اس شنو تولي هي السي ديال كا
1 moins exponentielle I هادي نسميوها ك بريم باش ما تخلطلكمش مع الفيكتور دونت. دونك غتجي ك بريم ك الفيكتور دونت عاوتاني هادي يمكن لي ندير شونجمون دو فاريابل نبوزي ك est égal à s. دونك شنو تجي من 1 حتى بلس لانفيني سي اس 1 موان ليكسبونونسيال اي كا اس. غير باش نلقى نفس السيمتري حيت كنعرفو بان لانتيغرال مثلا ديال اكس ديد اكس بحال لانتيغرال ديال ايكغيك ديد ايكغيك الا خديتي مثلا 0 لواحد وهنا 0 واحد. اوكي دونك هنا درت غير شونجمون دو فاريابل، يعني هاد لانتيغرال اولا لا سوم راه بحال هادو راه متشابهين. اوكي دونك غير درت نفس لانديس غير باش ندخلهم في نفس لا سوم. اوكي دونك هادشي اللي نطيحو هنايا نطيحو في هادي. هنا عندي واحد سي اس، دونك عندي سي اس واحد جوج غادي تخرج ليا ونعوض ليكسبونونسيال نعوضها بالكوسينوس اس كا. دابا الا اعتبرنا غير لي بروش فوازان يعني اش شحال تكون تساوي غير واحد. اوكي هنا راه ما خديتش كان نيجاتيف، دونك الا بغيت نخدم حتى بواحد وبالناقص واحد خصنا نرجع لهاد ليكواسيون هادي ليكواسيون هادي وناخد اس ايتيغال واحد و اس ايتيغال ناقص، حيت فهاد لا سوم جينيرال يعني فيها لي بوزيتيف وفيها لي نيجاتيف. انا درت هاد لي ترانسفورماسيون غير باش نحيد لو تيرم نيجاتيف. درت هاد لا ترانسفورماسيون هادي رديتها بوزيتيف غير باش نخدم غير في البلاصه اللي بوزيتيف، يعني اس تكون كتساوي غير واحد ما عنديش النيجاتيف. سينو كما قلت لكم ترجعوا للاول الا تلفتوا في هاد لاسون ترجعوا غير الاول وتعوضوا باس او موان زا. دونك غادي تعوضوا هنا كما قلت لكم غادي تطيحوا في هاد ليكواسيون اللي هي ليكواسيون كما قلت لكم دو ديسبيرسيون ديال البلان. دونك غادي ديروا الغاسين هنا غادي ديروا القيمه المطلقه باش ما تكونش نيجاتيف حيت الاوميغا ديما بوزيتيف. شنو قال لك هنا رجعوا 7 on déduire les expressions des fonctions. دونك انا لقيتي اف كا و جي كا يعني من الريلاسيون ديسبيرسيون غير ديدوي étudier leur variation et donner la représentation graphique. donc دير la variation ديالها غتخرج لا كورب. دونك هذه هي اف كا، هاد الفوقانيه هي اف كا والتحتانيه هي جي كا. اوكي دونك هادشي اللي كتبو. دونك اول حاجه كنقلبوا على فين كتانولا لا فونكسيون مثلا اف كا وفين كتانولا لا فونكسيون جي كا. شنو كتلاحظوا على اف كا ديما بوزيتيف حيت عندي واحد سينوس كاري حتى هادي راه ديما بوزيتيف حيت عندي قيمه مطلقه. اوكي دونك ما عليكم غير ترسموا هذه في لا زون دو بريوان يعني ك ام بي سور ا وناقص بي سور ا حيت قلنا il suffit de tracer le graphe de la zone de Brillouin et ensuite exploiter la périodicité ديال الريزو يعني غادي دير نفس لو تروك pour les autres zones. دونك غادي نطيح شي حاجه بحال هادي هنا نورماليزاو يعني نقسموا على 4 سي 1 على 1 باش غير تجيني هنايا 1. اوكي نفس القضيه بالنسبه للجي كا هي اللي بالازرق. Ok, donc se comporte comme un milieu continu dans l'autre. Donc la vitesse d'un paquet d'ondes, la vitesse du groupe est le gradient de l'oméga k. Donc عندك oméga ديال هاد dérivé و k خلاص كتعرف k شنو هي k راه هي 100 يعني فيها غير kx. اوكي دونك هنا حتى هنا قال لك رسم واقيلا la vitesse du groupe. La figure représente la variation de la fonction. قسموا في جي على هادي دونك غيرسموا لا فيتاس دي جروب غادي نلقاو شي حاجه بحال هكا. ما عرفتش واش نديرو هاد لانومالي د كوهن ندور لي ميتو و سي نصوبوا حتى هادي. considérons un réseau cubique simple de paramètres A et dont la maille élémentaire contient un seul type d'atome. donc غتركزوا على un seul type d'atome غادي تكون مهمه من بعد. dont masse M est le siège d'une vibration longitudinale de vecteur d'onde K le long de la direction. هنا عطيني نفس la direction Kx يعني عندي la vibration des atomes selon la direction Kx. Ok. Dans le cas où les atomes sont métalliques, la constante de rappel est Cp, si créé à la forme de Cp. A et K0 sont des constantes. Montrez que la relation de dispersion oméga carré en fonction K هي هذه. donc كتعرفوا غتحطوا العلاقه ديال الاخر كما قلنا الدوزيام لوا ديال نيوتن لا سوم ديال سي بي يو بي زائد اس ناقص يو بي فوا سي بي. هنا عطيك السي بي وتحاول ترد هذيك لا سوم لي نيجاتيف تردهم لي بوزيتيف. دونك كنشوف اف بريم دونك ما حسبوهاش دونك كنخليوها هكا. دونك هنايا راه باينه هذه من جات راه غير من هاد لا ريلاسيون ديسبيرسيون راه غير من هنا عندك السي بي ياك
ديرو غير اللعيبه ديال لا فورس. ديفينيسيون ديال لا فورس ديال لوا نيوتن قلنا هي ام دي في او كاري ديال يو بي مثلا دي تي او كاري كتساوي شنو كتساوي لا سوم ديال سي بي يو بي بلس اس ناقص يو بي. اوكي هنا بي بيان سور على tous les p donc tous les p différents de s ou tous les s différents de p. شنو يمكن لي نزيد ندير نعوضو سي بي بقيمتها هي ا سينوس كاري بي كا 0 ا على بي ا بي كا 0 ا على بي ا فوا يو بي زائد اس ناقص يو بي. وهنايا pour tous les s différents de p donc انا سيبوزي كنخدم على هاد لو بلان بي. دونك بلان بي وهادو هما لي اس اللي بعادين عليه. دونك غادي تخرج هاد ا سينوس كاري. دونك ديما عندها حتى علاقه فيها بي. دونك فيها بي هادي غادي نسومي sur tous les s différents de p. دونك هذا يمكن له يخرج هذا ا سينوس كاري بي كا 0 ا sur بي ا حيت هذا ما عنده حتى علاقه باس. انا كندير لا سوم على لي اس تو لي اس ديفيرون دو بي وغادي نخلي لا سوم يو بي بلس اس ناقص يو بي. اوكي وديك الساعه غادي نعوض هاد يو بي زائد اس بالقيمه المعتاده. دونك كتعتبرو حتى هو ا سي كتكتب على شكل ا سينو اكسبونونسيال تا لو بلون تاع الاخر غادي يكون حتى هو كيتكتب على شكل ا اكسبونونسيال موان اي اوميغا تي ناقص كا نفس الحاله اللي درنا هنايا. وغادي طيحوا في الريزولطا. هنا قال لك كتحسب لي الديريفي هادي سميها اف بريم اوميغا تيكال اف كا. دونك هذه هي اف كا تحسب لها الديريفي وتحاول تبين بان لا ليميت كون 4 انفير كا 0 كتساوي لانفيني يعني عندي اون كتسمى اون انومالي. دونك هذه هي اف كا كتحاول هنا نردوها اون فونكسيون ديال الكوسينوس يعني ندخلوا هذاك الاكسبونونسيال هاد السينوس كاري ردوه سو فورم ديكسبونونسيال اولا خرجوا هنا فاش يحسبوا هادي. دونك غادي يحسبوا هادي ما عرفتش واش نحسبوها وغادي نعاودوا الحساب. دونك غير باش نضبطوا الامور حيت وقيلا راني غلطت في الاول. دونك هذا قلنا هو لو بلان غادي يكون هو ان وهاد لي بلان هادو هما لي بلان بي. اوكي دونك هادو غادي يكونوا لي بلان بي. الانتراكسيون ما بين هادو هي السي بي. دونك ما بين هاد البلان وهاد البلان هي السي بي. هاديك الساعه غادي ندير لا سوماسيون على بي غير باش دونك الا بغيت نكتب ليكواسيون ديال الموفمون قلنا هي ام ديريفي او كاري ديال يو ان على دي تي او كاري كتساوي ام ديريفي او كاري قلنا هي لا سوم سور بي سي بي يو ان زائد بي ناقص يو ان ناقص بي هي كتساوي الاخر ناقص جوج هنا زائد ناقص جوج يو ان. اوكي دونك هادي بي على لي بوزيتيف والنيجاتيف يعني هاد بي راه فيها لي بوزيتيف وفيها لي بي نيجاتيف. غادي نعوضو سي بي بقيمتها. دونك شنو هي سي بي بقيمتها سي بي بقيمتها دونك هي ا سينوس بي كا 0 ا على بي ا دونك هي ام ديريفي او كاري هي ا سينوس ديال بي كا 0 على ا على بي ا هنا لا سوم سور بي وهنايا قلنا يو ان زائد بي زائد يو ان ناقص بي ناقص جوج يو ان. كتعرفوا بان يو ان زائد بي راه هي يو ان في ليكسبونونسيال موان اي كا بي ا. اوكي دونك هادي من جبتها اللي كنعتبروا بيان سور كنعتبروا بان يو ان هي ا ليكسبونونسيال نديرو الموان دونك ديرو اي كا هادي يو ان كا ان ا ناقص اي اوميغا تي. دونك الا درت يو ان زائد بي في هاد ليكسبرسيون هادي شنو تجيني ا اكسبونونسيال اي كا
ان زائد بي ا ناقص اي اوميغا تي. اوكي دونك كتحاولوا تخرجوا من هنا هاد ا اكسبونونسيال اي كا ان ا ناقص اوميغا تي راه هي هاد يو ان. دونك هادي راه يمكن لي نكتب على شكل يو ان ليكسبونونسيال اي كا بي ا، و يو ان ناقص بي تكون هي يو ان اكسبونونسيال موان اي كا بي ا. دونك انا نديرو بلوس حسن، نشوف باش كيخدموا هما نورمالمون واش كنديرو البلوس ولا الموان. فين كنديرو الموان كنديرو الموقل على الاي، دونك مو ناقص اي اوميغا تي. دونك كنديرو الموان على ناقص اوميغا تي، دونك كنديرو الموان على ناقص اوميغا تي. دونك هادي هي هاديك، دونك يو ان زائد بي. غادي نرجعو لهاد ليكسبريسيون الفوقانيه وغادي نكملو هنايا. دونك شنو غادي تجيني هادي هي ا لا سوم سينوس على بي ا. شنو قلنا؟ يو ان اكسبونونسيال اي كا بي ا زائد يو ان اكسبونونسيال موان كا بي ا ناقص جوج يو ان. دونك انا عندي يو ان فيهم كامل، عندي لا سوم سور بي. دونك يمكن لي شنو هي الديريفي؟ هي قلنا ناقص ام اوميغا كاري يو ان. دونك هادي هي الديريفي ديال يو ان او كاري، هي كنخرج لي واحد ناقص اوميغا كاري. واحد اليو ان هنا غادي تخرج ليا حيت انديبوندون دو بي سينوس بي كا ا على بي ا اش بقى لي ليكسبونونسيال ديال اي كا بي ا زائد ليكسبونونسيال ديال موان اي كا بي ا ناقص جوج. دونك كتمشي لي هاد يو ان مع هاد يو ان، تبقى لي هنا قلنا عندي او كاري، هنا عندي غير سينوس دونك مزيان. دونك كتبقى لي ناقص ام اوميغا كاري ا هادي، وهادي هي الكوسينوس ديال كا بي ا ناقص جوج. اوكي هادشي اللي طاحو ا موان كوسينوس اها بي كا ا. دونك نقصها ليه اها. دونك هنا خدمو لاحظتو هنا خدمو على لي بي بوزيتيف. انا هنا راه مازال خدام في لوكا جينيرال اللي هو بي كيلكونك، يعني موان لانفيني حتى البلوس لانفيني ديفيرون دو اس، من غير ان ديفيرون دو ان. اوكي دونك يمكن لكم تخدموا بهاد ليكسبريسيون وتاخدوا بي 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 كامله. اوكي دونك هنا شنو الفرق؟ نلقاو سينوس با كا ا موان كوسينوس كا. دونك غير واحد جوج. هنا نسيت ما درت واحد جوج الدراري، هنا راه كاين واحد جوج كوسينوس. دونك الفرق هو واحد جوج غادي تبان حيت هادي لا سوم نفسها، يعني لا سوم من موان لانفيني حتى ناقص واحد بحال لا سوم من بلوس واحد حتى البلوس لانفيني. اوكي يعني هادي يمكن نفرقها، يعني تجيني جوج. دونك هادي ا هي ان دومي ديال لا سوم من بي مثلا بلوس ان حتى البلوس لانفيني ديال سينوس ديال بي كا ا على بي ا جوج كوسينوس كا بي ا ناقص جوج. غتخزن لي جوج مع جوج مع جوج. خلاص عرفتو ملي جات لا سوم، هاد لا سوم جات بحال هكا. عندي لا سوم مثلا من بي ايتيغال من واحد حتى لانفيني، هادي راه كتساوي ان دومي ديال لا سوم من موان لانفيني حتى البلوس لانفيني. مثلا هادي بي ايتيغال زيرو نعتبرو من الزيرو حتى لانفيني، راه هي النص ديال الموان لانفيني حتى البلوس لانفيني هادي. اوكي على دزت هاديك الان دومي. دونك غادي تلقاو هاد لو تيرم هذا، تحسبوا هذا هو اف بريم ديالكم. دونك هذا هو اف بريم ديالكم، غادي ديروا له ديريفي وتعوضوا كزيرو. دونك تلاحظوا عندك هنا واحد البي ال تحتها. دونك هادي اللي غادي دير لك مشكل في الديفلوبمون ليميت فاش تعوض بلوس لانفيني. دونك عندك هادي خلاص هاد لا سوم فين هي؟ هاد لا سوم هادي كي دايره. دونك هاد لا سوم هنا شنو داروا فين حيدوا البي ا. علاش حيدوا البي ا؟ حيت حسبت الديريفي فاش ندير اف بريم غتمشي للبي ا اللي كانت عندي لتحتها، غتبقى لي غير هادي شحال كتساوي؟ هادي بوحدها غير هاد لا سوم الاولى كتساوي بلس لانفيني. اوكي وهاد لا سوم الثانيه. دونك هنا عاوتاني داروا سامبل
k tend vers moins k0 دونك هنا داروا ليميت ديال k دونك k مشات لموان k0 وتبقى لي لا سوم دونك لا سوم راه تعطيك شي حاجه انفيني اوكي حيت لا سوم انفيني دونك تلاحظوا بان عندها تعطيكم شي حاجه اللي هي انفيني. Donc, ملاحظة هنا قالك la fonction oméga en fonction n'est pas dérivable en k0 donc il présente un point anguleux en k0. Le vecteur kf اللي كتساوي 1 demi ديال هذيك k0 كتسمى le vecteur de Fermi. donc تلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو تشاو.